الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي السعى. الله اللهم صل على محمد وآل محمد بارك على محمد وآل محمد ورحم محمد وآل محمد قبض لما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصدقين وجميع عباد الله الصالحين الله أكبر اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات تعبي بيننا وبينهم بالخيرات انك مجيب الدعوات انك على كل شيء قدير اللهم ان هذا عبدك وابن عبدك وابن أماتك نزل بك وأنت خير منزول بالله اللهم إن لا نعلم منه إلا خيرا وأنت أعلم به منا اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عنه واغفر له اللهم اجعله عندك في اعلى اللئينا واخلف على اهله في غاربينا وارحمه برحمتك يا ارحم الراحمين الله اكبر السلام عليكم ورحمه الله السلام عليكم ورحمه الله